موجود عندنا مرة أخرى بفيديو جديد، غسالة جديدة أو كيفية جديدة اللي عبارة على صبيعات مسكرين بالكاوكاو. باش نوجدو هاد الصبيعات لازمنا العجينة. ما نقول لكم العجينة هذه تقدر تديروا بها كعك تاع الغرس أو معجون التمر، قرن غزال، تشارك العليان. المهم العجينة تصلح لأي حاجة بغيتوها. نبداو ما نطولش عليكم. نحتاجو الى انا حندير كميه صغيره، واللي بغيتو ديروا كميه كبيره ضعفوا المقادير وخلاص. نحتاجو الى 125 غرام مرغرين، 125 grammes de beurre, شويه قرصه ملح، un petit peu de sel, مغرف صغيره خميره الحلوى، une cuillère à café de levure chimique, مغرف صغيره خمير لافاني، une petite cuillère à café de vanille, كاس صغير تاع زيت، un verre de thé où on a mesuré l'huile. نفس الكاس نكيلو به ما زهر. Avec le même verre de thé, on mesure l'eau de fleur d'oranger. يعني كاس صغير زيت وكاس صغير ما زهر. En gros, un verre de thé d'huile et un verre de thé de fleur d'orange. شويه ماء، Un petit peu d'eau. الماء مش ضروري لانه انا ما عنديش بزاف الماء زهر، راح ندير غير نص. من بعد تفهموا علاش حطيت الماء. تحبوا ما تستعملوش الماء اللي عندكم ماء زهر بزاف، تستعملوا غير زهر. وزوج مغارف سكر غلاس، 2 cuillères à café de sucre glace. طبعا بلا ما ننسى فرينه حسب الفرينه نحطو ونشوفو حتى نحصلوا على العجينه. Et de la farine. للحشو نحتاجو سكر كريستاليزي. Pour la garniture, on a besoin de sucre glacé. كيلو سكر كريستاليزي. On fait une mesure de sucre cristallisé. 4 كيلات كاوكاو مرحي رقيق. 4 mesures de cacahuètes moulues. اي نص كيلو جنجلان محمص. Une demi-mesure de sésame. اي مغرف كبيره كانيل. Une grande cuillère de cannelle. نبداو اولا بالعجينه. نخدمو الزبده تاعنا مع السكر غلاس. On travaille notre beurre avec le sucre glace, الزيت، l'huile. كما راكم تشوفوا هنايا راح ندير نص كاس زهر ونكملو بالماء. Ici, on fait ونكملو بالماء. Ici, on fait une demi-mesure de fleur d'oranger. On rajoute l'eau. الا عندكم الزهر بزاف استعملوا غير الزهر. انا خليته باش نبل بيه الحشو، لهذا مضطره اني نخلط شويه ماء. طبعا بلا ما ننسى الملح. Sans oublier le sel. مغرف صغيره فاني. Une petite cuillère à café de vanille. ونخلط Et on mélange. نضيفو الزهر والماء. On rajoute l'eau et le fleur d'orange. خلطوا حتى يدخلوا المقادير كامل في بعضهم، ونبداو نحطوا الفرينه ونجمعوا حتى نحصلوا على عجينه. يعني مقادير تاع الفرينه حسب المقادير اللي درتي تاع الزبده والخليط اللي قاعده تخدمي فيه.
مفوي. حتى نتحصل على خليط كريمي. Nous mélangeons jusqu'à qu'on obtient un mélange crémeux. كما كتشوفوا تقدروا تستعملوا الزبده المارغرين اللي بغيتو، اللي عندكم. كما قلت لكم هاد العجينه انا طبعا هاد لا غوسيت ذقتها عند اختي، نشكرها بزاف اللي عطاتني هاد لا غوسيت باش نشاركها معكم. هي تاع عجوزتها، ربي يطول في عمرها ان شاء الله. دونك هذه من هاد الكيفيه راهي تقليديه، يعني من تراث عائله ناس اختي، هما اللي يخدموا الغزال تاعهم بهذه الطريقه. ذقتو عندها عجبني، باش جبت لكم الكيفيه كيفاش يديروا، ولكن بغيت برك ندير حبيت نعطيكم العجينه، وطبعا نحشو واش بغيتو نتوما واش عندكم. انا نشكر اختي بزاف على انها ما بخلتش عليا بهاد لا غوسيت باش نشاركها معكم. صدقوني انا عجبتني مليحه وبنينه. عام الاول في رمضان صورتها ودرتها بقرن غزال الصديقه ديالي، وصورت لا فيديو، لكن وليدي تلمو صغير يلعب بالبورطابل وضر لي لا فيديو. اليوم عاودتها لكم، ولكن بحشو واحده اخرى درت بها قرن غزال وجاني مليح. صدقوني جا مليح وخفيف. نبداو نحطو الفرينه تاعي. On va commencer par ajouter la farine بشويه ونجمع حتى نحصل على عجينه طريه. اليوم راح نعاودها لكم وبربي ان شاء الله تجربوها وتنجحوا فيها. صدقوني ديروها ما تندموش، نهضر يجي مليح وخفيف. نكمل العجينه تاعي نخلطها ونرجع لكم ان شاء الله. ما قلت لكمش باللي كنضيفوا الفرينه. طبعا المكون الاساسي هو الخميره. حطوا الخميره ونجموا. شوفوا كيفاش بدات العجينه تاعي تتجمع لي. انا نكمل نجمعها ونرجع لكم ان شاء الله. On a oublié de vous dire qu'en même temps qu'on rajoute la farine, on rajoute la levure chimique et on va monter notre pâte et on vient. هاي لكم العجينه تاعنا بعد ما جمعناها عفوا. شوفوا كيفاش تجي طريه. انا راح نخليها تريح، ضروري خليها تريح ربع ساعه، يعني ما نزيدهاش على ربع ساعه. نحطها في الفريغو خليها تريح، نغطيها ونخليها تريح ربع ساعه ودوك نحضروا الحشو تاعي ان شاء الله. Voici notre pâte une fois qu'elle est pétrie. Nous allons la laisser un quart d'heure nous allons la laisser un quart d'heure reposer. On va la couvrir et maintenant on va passer à la garniture. La farce. نبداو نحضروا في الحشو تاعنا. قلت لكم 4 كيلات. انا استعملت هذا الكيله، دوك نشوف قداش تجيني. الا جاتني 4 هنا رحيت نص كيلو كاوكاو. غندير بنص كيلو كاوكاو نكيلو ونشوف قداش يجيني الكيلو. Ici on a moulu 500 grammes de cacahuètes et ici on va voir si ça nous fait 4 mesures. انا جاوني 3 كيلات. Nous c'est 3 mesures. دونك 3 كيلات كاوكاو، 3 mesures de cacahuètes,
une demi-mesure de sésame. الجنجلان ما ترحيوهش خليوها هكا حب. Le sésame, vous le moulez pas, vous le laissez comme ça en quart. هنحط نص كيلو سكر. Nous allons mettre une demi-mesure de sucre cristallisé. كما تعرفوا الكاوكاو راه حلو لهذا ما نكثرش السكر. Comme vous le savez, les cacahuètes c'est sucré, donc on va pas mettre beaucoup de sucre. طبعا القرفة. Sans oublier انا la نحب cannelle. القرفة، دونك لهذا راح ندير كمية لا بأس بها، واللي ما بغاش القرفة يدير لافاني واش حب يدو. انا نحب الكو تاع القرفة مع الكاكاو يعطيلو ذوق بنين. كذلك الجنجلان راح يبدلو ذوق مختلف. اذا عندكم حلوة الترك تقدروا تضيفوا لها، ولكن نقصوا كمية السكر. كي تحبوا تضيفوا لها تاني حلوة الترك، كي تديروا زيدوا لها حلوة الترك ديروا حساب كم على السكر، ديروا غير ربع ونجمع بمزهر. نضيف غير بشويه Et on mélange, on rajoute l'eau de fleur d'oranger. ونجمع حسن على العجينه. On pétrit jusqu'à qu'on obtient une pâte. تكون رائحه تشهي. طرفه والكاوكاو مع الزهر. شوفوا كما تشوفوا انا نزيد لها شويه ونجمع الحشو تاعي ونرجع لكم بعد ربع ساعه ان شاء الله. هايليكم العجينه تاعي بعد ما ريحت نحلها بالحلال ونجيب اي طبق نطبخها به ونبدا نخدم في الصبيعات تاعي. حاول ما نديرهمش رقيق بزاف، نديرهم غير متوسطين في السمك، لانه ما نديرهمش خشن ومش رقيق بزاف. رغم انه فيهم الخميره نحاول كما هكا تشوفوا. شعل الفرن على 180 درجه ونطيبهم. ديروهم مشعشوي كما بغيتو. حنستعمل الجهه هذه احسن. نعاود العجينه تاعي نشوفوا. يديا سخونين العجينه الزبده دابت لها. نحاول ندير شويه ديال الماء ونخدم. نتوما بغيتوهم كبار صغار كما بغيتو.
راح نديرهم بهذا الشكل صغار ونلفها كما راكم تشوفوا. السبيعة تاعي نجيب صينية حدانا ونحطهم في سنيهم كما راكم تشوفوا، ونكمل العجينة تاعي بهذه الطريقة. نزيد نوريكم مرة أخرى. نحاول نستعمل فيلنا راح غير شويه باش تعرفوا كي نعاودو نطبقوا العجينه راح ترجع. نديرو شويه طبعا الشكل كيما بغيتو ديروه ميم بهذا الحشو في شكل كران غزال او دي بتي كرواسون كيما بغيتو. هذه ترجع ليكم، انا بغيت نديرهم هكا صبيعات. انا نكمل نشكل الصبيعات تاعي وكي نكمل ان شاء الله نرجعوا لكم. الصبيعات تاعي بعد ما وجدتهم انا حطيت الفرن تاعي يسخن على 180 درجه، نحطهم يطيبوا ونرجعوا لكم ان شاء الله. الصبيعات تاعي بعد ما طابوا خليتهم يدفاو شويه ونحط لهم سكر غلاس كما راني وجدت هنايا كما راكم تشوفوا كميه. ها في شكلهم النهائي كيفاش يجي. نتمنى انه يعجبكم، نتمنى انكم تجربوا هذه الكيفيه. صدقوني لو جربوها مش حتزيدوا تستغنوا عليها، حديروها دائما. هاد الحلويات مليحه لسهره رمضان خاصه مع اتاي. اللي شاف اول مره لا فيديو تاعي نتمنى انه يشارك في قناتي ويدعمني وباش ويتفاعل مع الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله.